مرحبا، معنا محمد من ولاية وهران، ضيف عندنا هون في القدس، وأهلا وسهلا فيه. أنا تشرفت بمعرفته وسعيد جدا باستضافته هنا بالقدس. محمد، شو بتحب تحكي وانت هون موجود معنا؟ والله العظيم انا لي راني فرحان بزاف مع محمد غيث، استقبلني استقبال الله يحفظه وربي يخليه لنا، وفلسطينيين والله العزاز عزاز علينا في القلب. وين حانوت هنا اللي راني ندخل له ما يقول ما يطلقونيش، يقول لي روح تاكل تشرب باطل بدون. والله راني مستضيف وفرحان بمحمد غيث والاصدقاء تاعه، والحمد لله ما رخصني والو، متهلين فيا ونشكركم الله يحفظكم، والحمد لله لكم بخير. والله وراني هنا في القدس، وراني هنا في القدس، واحنا والله نحبكم بزاف، انتم غاليين علينا اخواننا بالجزائر. بارك الله فيك. فلتحيا الجزائر. شكرا.